السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غيكون عبارة عن وصفة وطريقة تحضير الخبز الأمريكي أو الدين رولز اللي كتشوفوه هنايا. هما عادة كيقدموه في الأعياد وفي المناسبات مع الأطباق ديال اللحم أو البيبي أو الديك الرومي. هو حلو شوية، لذلك أنا كنقترح أنكم تقدموه في الفطور أو في الوجبة ديال الgoûter. خبز رائع جدًا، جدًا، فعلًا كنتمنى أنكم تجربوا هاد الوصفة، غتولي معتمدة عندكم إن شاء الله. نبداو إن شاء الله بالمقادير. غنحتاجو 550 غرام ديال الدقيق الأبيض، نقدروا نحتاجو أكتر من ذلك، ملعقة صغيرة من الملح، غنحتاجو 300 مليلتر من الحليب، 160 غرام من السكر الأبيض، 2 ديال البيضات من الحجم الكبير، غنحتاجو 113 غرام من الزبدة الحيوانية، 16 غرام أو 3 ديال المعالق ديال الحليب بودرة، ملعقة كبيرة من الخميرة ديال الخبز الفورية، غنحتاجو 180 مليلتر من الماء الدافئ. بالنسبة للطريقة، في واحد الكاسرونة غنوضع الحليب السائل، غنزيد عليه الزبدة، أيضًا السكر الأبيض. بالنسبة للسكر ممكن تزيدوا أو تنقصوا على حسب الرغبة. غنضيف أيضًا الحليب بودرة، وغنوضع الكل فوق نار متوسطة مع التحريك. غنبقى نحرك حتى تذوب الزبدة، وأيضًا الحبيبات ديال السكر يذوبوا مزيان، يعني ما نبقاش نحس بهم هكداك مكركبين لتحت حتى يذوب السكر جيدًا وتذوب أيضًا الزبدة. من بعد غنحيد هاد الخليط هذا من فوق النار، وغادي نخليه حتى يولي على حرارة المطبخ، يعني إلا عملت فيه صبعي ما يحرقنيش، باش نضيفوه على الخميرة فيما بعد باش ما يقدلناش هاديك الخميرة. يعني غنحطوه وغنتسناو عليه حتى يولي دافي. في هاد الوقت هذا في القصعة أو القدر اللي نعجنو فيه، غنوضعو الماء الدافي، غنزيدو عليه الخميرة، وبواسطة واحد الملعقة خشبية غنبقى نحرك باش ندوّب هاديك الخميرة مزيان. من بعد غادي نضيف 2 ديال البيضات اللي من الأحسن أنهم يكون في حرارة المطبخ، ما نجبدوهمش من التلاجة باش ما يعطلوش التفاعل ديال هاديك الخميرة من بعد ما أصبح الخليط ديال الحليب دافي غنضيفو الخليط ديال الخميرة ونحرك. هنايا غنبدا نضيف الدقيق تقريبًا واحد 100 غرام في كل مرة، وغنبدا نخلّط بالملعقة الخشبية. بالنسبة للدقيق أنا استعملت الدقيق الخاص بالحلويات، ممكن تستعملوا الدقيق الأبيض العادي. فالكمية ديال الدقيق أنا قلت لكم 550 غرام، ولكن ممكن تستعملوا حتى أكتر. كنبقاو نضيفوا الدقيق حتى كنحصلوا على واحد العجينة اللي كتكون متماسكة وما كتلصقش. حنا كنخلطوا طبعًا هنايا ملي صبحات العجينة قاصحة غنبدا نخلط بيدي حتى كنحصلوا على هاد العجينة هادي اللي كتكون متماسكة، ما كنحتاجو لا ندلكو لا والو. باش نعرفوا العجينة صافي ولات واجدة، كناخدو واحد الطريف ديال العجينة وكنكوروه. إلا تكور وبقى محافظ على الشكل ديالو صافي كنحبسو ما كنضيفوش الدقيق. غادي نضيف واحد القطرات ديال الزيت النباتية فوق هاد العجينة هادي، غندهنها مزيان غير باش ما تنشفش، وأيضًا غنقلبها باش البول حتى هو يتدهن بالزيت. غنغطي هاد العجينة هادي وغنخليها تخمر تقريبًا واحد الساعتين حتى يتضاعف الحجم ديالها. دابا الحال بارد فغتاخد واحد الوقت، إلا كان الجو دافئ فغتقدر تاخد غير ساعة إلى ساعة وربع، أنا خدات لي تقريبًا ساعتين. ملي غتخمر العجينة غنوجد 2 ديال الصينيات،
نفرش لهم بابي سولفوريزي وواحد المول ديال المافنز اللي غندهنو بالزبدة. العجينة خمرات وتضاعف الحجم ديالها، ما غنحتاجوش أننا نرشو سطح العمل بالدقيق باش نطلقوها، هي واخا خفيفة ما كتلصقش. نبقاو هكذا ندفعوها من الجناب باش نتخلصوا من الهواء اللي تكون في الداخل ديال العجينة. أنا هاد العجينة هادي غنقسمها ل4 أجزاء متساوية، نتوما إلا بغيتو تحضروا شكل واحد طبعًا غتقسموها أيضًا باش يسهل عليكم العملية، ولكن غتقسموها لأجزاء اللي تقدروا يعني تخدموها فوق سطح العمل. إلا كان عندكم سطح العمل كبير فكتقدروا تخدموا بقطعة واحدة، وإلا كان صغير كتقسموها على حسب اللي بغيتو. بالنسبة للشكل الأول غناخد واحد الكرة وغنطلقها هكذا على شكل نحاول أنه يكون مربع، وغنقسمها بالطول ومن بعد غنقسمها بالعرض. الهدف ديالي هو بغيت نحصل على قطع تكون متساوية في الحجم. غنقبض كل 3 ديال القطع وغنحطهم مع بعضياتهم، كل 3 ديال القطع غنشكلوا بها خبيزة. من بعد غناخد هاديك القطعة ديال العجين وغنشكلها على شكل كرة تكون ملساء بحال هاد الطريقة هادي. غنكرر نفس العملية بالنسبة للقطعتين اللي بقاو، فكل خبيزة غيكونوا فيها 3 ديال القطع ديال العجين أو 3 ديال الكرات. إلا بغيتو تصغروهم صغروهم، بغيتو تكبروهم كبروهم على حسب الرغبة. غنكرر نفس العملية حتى نحصل على 6 ديال الخبيزات، يعني كل 6 فيهم 3 ديال القطع ديال الخبز أو 3 د القطع ديال العجين. هاد الشكل هذا سميتو clover leaf dinner roll، عامل فحال الورقة ديال واحد الشجرة عندهم. فغنستمر فحال هكدا كيف ما قلت لكم حتى نكمل القطعة ديال العجين كاملة. المول ديال المافنز عندي مدهون بالزبدة، غنقبض 3 ديال القطعات نضغط عليهم عفوا من التحت وغنوضعهم في وسط المول فحال هكدا. غنكرر طبعًا العملية بالنسبة لباقي القطع ديال العجين حتى ندخلهم كاملين في المول ديال المافن. غادي ندهن هاد العجينة هادي بشوية ديال الزبدة مذوبة، تقريبًا 2 المعالق كبار ديال الزبدة مذوبة غتقدني العجينة كاملة من الأول يعني ملي غنبغي ندهن دابا وقبل ما ندخلها للفران. غنغطيها بواحد الكيس بلاستيكي وغنخليها تخمر حتى يتضاعف الحجم ديالها، كلما خمرات كلما كان أحسن. بالنسبة للشكل التاني أنا غنستعمل الميزان باش يجيوني الخبيزات في نفس الحجم. كل كرة غيكون فيها 50 غرام. غنشكل كل كرة على عفوا كل قطعة ديال العجين على شكل كرة ملساء بحال اللي كتشوفوا هنايا. غنستمر حتى نكمل العجينة كاملة. من بعد غادي ناخد هاداك الكرة غنضغط عليها بيدي تولي مسطحة شوية، وغنعمل واحد الثقب في الوسط، بواسطة واحد السكين غنقوم بتقطيع العجين على هاد الشكل هذا. 4 ديال التقطيعات. من بعد في الوسط ديال ما بين تقطيعة وتقطيعة غنعمل تقطيعة أخرى. للأسف ما رديتش البال أن يدي كان مغطي هاد العملية هادي، ولكن الطريقة واضحة. ما بين كل تقطيعة وتقطيعة ديال الموس كنعملو واحد التقطيعة أخرى، فكنحصلو على هاد الشكل هذا ديال فحال الوردة، ولكن هي ملي غطيب غتجي فحال هاديك القرعة، اليقطين. غنوضعهم في هاديك الصينية اللي غطيتها بابي سولفيغيزي أو ورق الطبخ، غندهنهم بالزبدة.
غنغطيهم بالكيس البلاستيكي أو البلاستيك الغذائي وغنخليهم يخمروا حتى يتضاعف الحجم ديالهم. كيف ما قلت لكم هذا الخبز هذا ديال الأعياد والمناسبات لذلك كتشوفوا أن فيه الزبدة بزاف، فهذا طبيعي لأنه كيعتبر فحال حاجة سبيسيال ماشي الخبز ديال كل نهار. بالنسبة للخبز التالت غنعملوه أو الشكل التالت غنعملوه على شكل كرواسون، فطلقت العجينة على شكل دائرة وغنقطعها على هاد الشكل هذا، يعني كلشي كيعرف كيفاش يعمل الشكل ديال الكرواسون. من بعد غنقوم بأخذ كل مثلث، الجهة اللي ملساء اللي ما فيهاش هكذا تقطيعات أو ما فيهاش الضربات ديال العجينة، عجينة ملساء غنعملها من التحت وكنلوي باش تجيني الكرواسون أو الكرواسة مقادة من الفوق، كنلويها فحال هاد الشكل هذا وكنحطها مباشرة في الصينية، وأيضًا كندهنها بالزبدة نغطيها بالكيس بلاستيكي ونخليها حتى تخمر وتضاعف الحجم ديالها قبل ما نطيبها في الفران. بالنسبة للشكل الأخير أو الشكل الرابع غنطلق العجينة على شكل هكذا مستطيل، غير باش نحصل على أشرطة متساوية في الحجم، ممكن طبعًا تستعملوا الميزان إلا بغيتوا. من بعد غناخد كل شريط غادي نطويه على جوج فحال هاد الشكل هذا، وغادي نلويه باش نحصل على شريط دائري باش تسهل عليا عملية ديال اللف. غنحصل على واحد الشريط اللي كيكون السمك ديالو تقريبًا واحد السنتيم وغنلويه هكذا، من بعد غنعمل الشكل المعروف ديال الوردة، هداك نهاية الشريط اللي لتحت غنطلّع للفوق، والنهاية اللي الفوق غنهبطها لتحت. وكنحصل على هاد الشكل هذا ديال الوردة، غنوضعو مباشرة في الصينية، حتى هو غندهنو بالزبدة وغنغطيه بالبلاستيك ونخلي كلشي يخمر حتى يتضاعف الحجم ديالو، كيف ما قلت كلما خمر هاد الخبز هذا كلما جا الشكل ديالو مزيان. شعلت الفران على درجة حرارة 170، غنخليه تقريبًا واحد نصف ساعة كيسخن قبل ما ندخّل هاد الخبز هذا يطيب. بالنسبة لهاد الخبز هذا ديال اليقطين أو ديال القرعة غنوضع فيه واحد نصف حبة ديال اللوز، ممكن توضعوا نصف حبة ديال الكركاع أو إلا عندكم القرنفل ممكن تعملوه، غير باش يعطينا هداك الشكل ديال القرعة أو اليقطينة الصغيرة. حنا عارفين بأن في الأعياد ديال الأمريكيين هكذا ديال عيد الشكر إلى آخره كيستعملوا وفقط لمعلوماتكم عيد الشكر ما عنده حتى علاقة بالدين، فهو عيد بحال نقولوا هكذا عيد وطني ديالهم. ف كيعطينا هذاك الشكل ديال هذاك اليقطينة اللي كياكلوها بزاف في هاد المناسبة ديال الأعياد ديالهم ديال عيد الشكر. ف نطيبوه في الفران من 18 إلى 20 دقيقة، غير كنشوفوه تنفخ وتحمّر صافي كنخرّجوه من الفران، كيكون هذا هو الشكل ديالو. واحد الوصفة رائعة جدًا ما نقدرش نشكر لكم كفاية، واحد الرائحة كتكون في الدار غزالة، غزالة رائعة، خبز كيجي هش ورطب في واحد الوصفة كنتمنى فعلًا أنكم تسجلوا المقادير وتقيدوها وتحتفظوا بها، بقاو دائمًا تستعملوها. ممكن هاد العجينة هادي تزيدوا لها الكمية ديال السكر، تنسموها بحبة حلاوة، تنسموها بالنافع تعملوا بها كريسات صغار، أو ممكن تعملوا بهم هكذا خبيزات صغار تعمروهم بالشوكولا لوليداتكم أو دهنوهم بالكونفيتور وترشوا عليهم شوية ديال اللوز إلا عندكم أو الكاوكاو. واحد الوصفة ديال العجين رائع بزاف، كنتمنى أنكم تجربوها وتردوا عليا الخبار. كنقول لكم بالصحة والراحة وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.